كريزي، هبلونا مع سمير غير الهول. رمزي بالغربة مغروم، دادي من الخدمة محروم، يسلم بكري خير من اليوم، الجن يخلع فينا. oui سامر ادخل، بابا محلول اخو. ما تجيش، ما كنا تسناني. كيف ما تجيش؟ مصبوح نستناو فيك تقول لي ما تجيش. parti en grève، قالت ما نسبغوش. يرحم بابا، واش دخل الصبيغه مع الطاكسيات يا الكذاب؟ والله ما نكذب. حسبنا الله ونعم الوكيل. اليوم شوفوا حابين نعرفوا ال problème تاعكم. نصبوها حنا ما بغيتش نصبوها اخويا، ما تخرجش علينا اخويا، ما تخرجش علينا. وانا كي نسبخ انا كيفاش راح نبيعها وما بغيتش نبيعها. اصبر اصبر، اسمح لي الصحافي، الصحافي ياك معايا. انا شوشتا ولادي ما كلاش، انا دوك خدام في شركة كاميرا، يا ربي نداء كاميرا، انا خدام في شركة نكمل على 4، بصح انا كي نصبغها بهاد la couleur الناس في قلب les taxieurs، بصح كي ما تكونش مصبوغه خليني نهضر، خليني نهضر لكم على حقكم. كي نصبغها انايا يفيقوا لي ب les taxieurs، خويا ما نصبغهاش، ما نصبغوهاش. اسمح لي خويا، خلينا نصبغوهم كاع كيف كيف خو. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. اعطيهم اعطيهم. كيفاش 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 توام شغل توام نهار العيد خو كاع كيف كيف. لا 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 لا، راه مليحة. شو ديك la couleur، شو ديك la couleur يا خويا راني معاد صبغ شعره برك، شعره هذه هي. انا الا صبغتها نصبغ شعري. اعطيهم على المباشر. حسبنا الله ونعم الوكيل، عاودها يا خويا. انا دار ما صبغتهاش، بليده ما صبغتهاش خويا. هيا هيا خلاص. ايه صح صح، داركون لا ما عرفتش معناتها ليدام هكذا يا الزيت، والله ريما هكذا. هيا صبغ لي كوزينه، والله ما حب يصبغها، يصبغ الطوموبيل هذا ما هدايا. منها كاع هذه اليوم ما تفاش ال projet هذا ما يمشيش، حنا ولاد الشعب ماشي ولاد. السلام عليكم. وعلاش كي كانوا مجي مقربين كانوا يرفدوك؟ انسى كاع. كان يا رمزي رايح لل l'autoroute وحبيت يحبس لك طاكسي. حنا الطاكسي صح في la ville يحبس لك، ما نكذبش عليك. عندك برك احنا taxieur كي يحبس لك انسى يديك وين حبيت يدور عليك. خونا توصلني للبيع خو. واش غادي نوصلك هادي؟ خدام تاعك انا تشوف فيها. هيا وزن كلامك هيا. يا خو انت taxieur ما تقلق ما والو، وصلني ونخلصك. déjà وينك رايح؟ البيان البيان البيان. انت طحت في شغلك وانا نحصل circulation. لا لا خويا العزيز. يا خويا وين تساعدك حطني. اطلع اطلع اطلع. بارك الله فيك يا. déjà ضرميك بوكارا كملتها ابي شتا ولا ماشي شتا؟ خويا ارميني. يا جازوج الدورو تاعكم تعيي فيا انا. يا ودي حنا taxieur في الجزائر ما يوصلكش يرميك خو. يرميك bien sûr يرميك، والله ما لا بالو بك يا ولدي. هيك في l'Europe شو انت غير تكون هكا زعما كاره حياتك تعيط، déjà عندهم application. Izvinj, خايشن سيجارة؟ Ja, ja, ja. Danke, ja. Ja. زعما انت راك مشغول وراح الحل عليك، واش تقول له؟ Hurry up quickly please. يطير. I'm nice spider. Nicht, nicht. Ich bin Merkel, not Merkel. يا يا ودي ما حنا في taxieur في الجزائر يطير، راني نقول لك ما عندوش même pas الوقت يهضر معاك. زعما تحبس طاكسي دير له stop، يدير coup de phare وين تقول له هكذا، يقول لك لا لا راني رايح هكذا شريك. ما عندوش الوقت سيد. اذا كنتو ثلاثة ما تحكيش خو. واه راك حاجة ثلاثة ثلاثة تماك وين l'affaire. شوف خذ نروحو ابي عاد تبع فيك انا عندي الطاكسي ما كاين، حبيت تهبلني دور. انت موك قاعد يا اخو، انا مصباح انا رافد يدي يا اخو، عبالك جوني les valises في يدي هذيك شغل député انا. واش نديرو دركا؟ ماشي ما يحبس، شافونا ثلاثة على بال ما حبوش يدونا، هذه باينة. قول لي والو، طاكسي خاطب براسك بيا، ما نديرو عينيش. هذا الاخر شو نحبسو هذا ما يجيش يا اخو ما خلاص. نروحو ابي. نروحو ابي. مبروك خو. هاو جاي. حبيبي ادينا وين حبيت، خرجني غير من هاد البقعة يا خويا. نقول لك حاجة، روحوا لباب الواد نضربوا les crêpes. قالها واش قلبنا، قالها ادينا نضربوا les crêpes. باب الواد يلا. voilà نادي قلبي يناسبنا، شو طفل فونتور خويا. اوه قلت لكم وليد فاميليا سيد، والله غير وليد فاميليا اخو، بارك الله فيك. طفيت لكم compteur باش نديكم كورسه، راكم في ثلاثة اخويا العزيز. كورسه bien sûr خو، راكم في ثلاثة، شحال نديكم؟ 1500. يا اخو انا خطره حبس طاكسي في ساحة شهادة، قلت له وصلني لرويس، واش قال لي؟ 40 mille خويا. علاش 40 mille خو؟ بايت دور بيا واقيلا. هاوليك ال compteur 11 mille، نعطيك 11 mille خويا. ال compteur كي نمشي بك تحت 1 كيلومتر شوف شحال 1.35 خويا العزيز. كورسه هذوك عندنا كيما l'Europe. شفتهم هذوك اللي عندهم طاكسيات عندهم numéro 6 6 6 7 7 7 7 فور تاع الراديو. هذوك شوف عيط لهم ponctuels يجوك من بصح. نقول لك حاجة، اذا فداك بارك الله فيك خويا، حطيتني قدام باب تاع الدار ما شاء الله، طاكسيرو عليه كلام. خويا مرحبا بك، هذه خدمتنا خويا. هاو ال numéro في الطاكسي تما، كاش حاجة تخصك ولا عيط لي وقت اللي تحب. خويا والله شوف، والله ما رفت معايا بزاف اليوم يا خو. ما عليه، حشمتني يا خويا والله حشمتني. واش نقول لك، راه اللي كاين وخلاص. واش تحب؟ ماش استنى شو دقيقة. شوف عندي كارت واسمه magnétique، ما عادش تروح تخرج كاش مع باش distributeur ودي. شوف كاين تاع devises، كاين كلش خويا. هاك شد وخلي لي قسم flexi يا خويا، انت دي حقك، انا ما نبخلكش يا خويا. بارك الله فيك، ما ننساش خيرك، يعطيك الصحة خويا. هكذا تفاهمنا يا اخي. اسمح لي خويا، واش كان؟ زيد لي chèque à blanc يا خويا. chèque à blanc. chèque à blanc يا خويا، هكذا باش نضمن يا خويا. هكذا ما تصيبش ولا واحد يكون مليح، هكذا واحد ما يقول واحد. هيا بسم الله. هادو هما les vieux اللي داروا la retraite. واش يدير؟ قال لك نروح نجيب numéro خفيف ظريف ندوز وقتي. يدير taxieur، ومن بعد يدير l'encombrement، ومن بعد انا ما فهمتش كاع. طاكسي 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 طاكسي، نتوما عباد ديروا غير الضيق. كاينين عباد حاسبين روحهم قافزين، يرفدوا معاهم 200,000 ويطلعوا فيها في كل بلاصة. بالعاني ديروا نتوما، والله غير نتقلك صرف اليوم. اليوم بعتك معوج للدار. هاي نوري لك 200,000، انا 3500 200,000. واش راكي اختي؟ نورتينا la voiture اليوم. وكاينين des taxieurs اللي انت ما يقيموكش كامل، ماذا بهم يرفدوا غير نسا باش يقعدوا يقصروا معاهم كل دقيقة يقول لهم ça va اختي. الله يبارك اختي، ها واش طيبتي لنا اليوم؟ بصح من داك يطيح في وحده ما تكريديلوش، يعني مولات الفول. خلاص عليه بالغزول. لا اختي روحي باطل اختي، باطل. هذا هو هاوليك هو اليوم قتلت اليوم باصي عليك. والله ما على بالي بلي بلطك. بين موسيقى ابدا موسيقى. موزار لا روحك خويا، مانيش نخدم على الحلاب. 1.35 كيلومتر خويا العزيز، 40,000. خدم على الحلاب. على علام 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 علام. تعيط لهم من يجوك من صح. تراكا ثاني ايش بهم؟ واش داروا الطاكسيات؟ الطاكسيات اي ايش سموك سيمفونيا. يا الجن يا الجن، احنا نحبوا الضيق. نحبوا الضيق اخويا، نموتوا مع الضيق. خويا راني مريض اليوم. اليوم سلط عليا ربي غير المهابل.